Peace. هاني معك بابي. الحمد لله رب العالمين. كما يقولوا ناس بكري، ما عندناش وما يخصناش واللي فينا يكفينا. عمري لا قلت بنادم عطيلي، وعمري لا درت يدي في جيبو باش نسرقون بها بطريقة واحدة اخرى. نعرف بلي ربي الرزاق ذو قوة سبحان. المتين، والحاجة المليحه في الدنيا هذه هي الصبر. ربي قال لك واستعينوا بالصبر والصلاه. الانسان يستعين بربي والصلاه. ما كانش الدنيا فانيه. الرسول حبيب ربي عليه الصلاة والسلام. كان قادر يدعي ربي يعطيه جبل تاع ذهب، كان فقير. علاش؟ وقال اللهم أحييني أحيني فقيرا فقير وامتني فقير. واحشرني في زمرة الفقراء. نعرفوا خير منه هنا. والله غير ça fait un grand plaisir كي راني عايش فقير. الحمد لله. والله العظيم نعرف الدراهم، نعرف الدنيا. كاين بزاف كما كنا في المسيرة قال لك نديرو compte نعاونوا ولا يمولوا هذا الخطرة. يا ودي ما تعاونوش، اللي يحب يعاونني يكون مؤمن يصلي الفجر يدعي لي يا رب العالمين يخف عليا صح مثلا. بابيون، انت محتاج للدواء ولا محتاج للعملية الجراحية؟ باش الناس تعرف برك. والله ماني محتاج. انت زعما ال cas تاعك واش زعما فيا هذا المرض اللي راه فيك فيا، واش نحتاج انايا؟ يا اخي نهضروا الواقع، احنا نموتوا ونتحاسبوا. عندي الكولون، والكولون هذا ما عندوش دواء وما ما يستحقش، ما يحتاج عملية. الكولون هذا درك هكذا كما نهضر معاك راهو فهمت شغل تريسيتي. كي نشوف الباطل، عندي côlon nerveux vicieux en même temps، كي نشوف هكذا الباطل ننظر، وانا الباطل يوميا راني نشوف. والكولون يزيد من هاد العفايس. اي لازم ندير القلقة، ريجيم، ما كنعرف راني برا ما نقدرش ندير ريجيم، ما نقدرش ندير كذا، ولكن الدعاء مليح. الناس اللي يحب يعاوني يعاوني بالدعاء. انا الدراهم ما عندي ما ندير بيه. عاود ندعو له ربي يشافي جميع المؤمنين ان شاء ما الله. نكون تجيب لي الرونج ولا تجيب لي الهامر ولا ليموزين، ما عندي ما ندير بهم. انا بكري جدودي الحمد لله زدنا في الخير، جدودي انا بلالحه، وكان تراب تاع جدودي مسميين بالامازيغيه بالاصل تاعي، وجدودي انا كانوا اغنى ناس في المنطقة. الله يبارك. كانوا هما فاميلتي و la famille غبريلي، بغينا تعرفوا. ما نعرفهمش انا. غبريلي la pompe à essence تاع la Vigerie وتاع خميس خشري، غبريلي معروفين. الله يبارك. فهمتني، ومرسلي واوشيش وهادو عندنا حنا هما المركزين. الله يبارك. بوزارتي تاع بوسماعيل، بلواز، ملزي، هادو c'est des familles. ملزي. ملزي. ملزي يا اخي ماشي اللي كان حاكم Club des Pins، ماشي اللي راهو في السجن هذا ولا عائلته؟ تجيب la famille ملزي، حنا قلنا la famille ملزي مربحين. حنا مربحين في المنطقه، la famille سمان، la famille normalement ما نذكروش la famille هذا، بالك ما يحبوش. لا لا لا، بالك لا يحبوا، c'est des familles معروفين عندهم تراب. عندهم تاريخ وعندهم. لا شوفوا مثلا كي نسمع الاغنية تاع الحاج محمد العنقر الله يرحمه، تاع سبحان الله يلطف ولا انت اللي تعلم، كاين ناس بزاف ما يعرفوش المعنى. كاين شي ناس مسحوهم يقولوا ما يقولوا خافوا. هذه الاغنية تاع الشيخ تومي، والشيخ تومي هو اصلا من شرشال، كانوا في الضراري عندهم املاك، نهار داروا الثروة الزراعية داو الناس الاملاك، والاملاك هاك شوف داوهم وداروهم béton. من السبعينات الناس تجري اصطلاح استرجاع الاراضي، ومن هكذا ما كان والو. لو كان خلاو التراب لمواليهم ما شاك. الفلاحة برك. والدراهم تاع يعني النظام تاع البلاد، كون جا نظام فيدرالي 1800 مليار كانت مقسوم على 48 ولاية كانت ما تسرقش. فهمت؟ هذا احبنا او كرهنا يجي نهار اللي الشعب هذا يطالب بنظام فيدرالي، يندار نظام فيدرالي باش 48 ولاية كل واحد يدي حقه، وكل ولاية مثلا تكري الخدمة. حنا هذا كنا نقول لك شركات الموسيقى، شركات الموسيقى، الشركات اللي كانوا مغلوقين نعاودوا نفتحوهم، ما نفتحوهمش في العاصمة، نفتحوهم في الولايات واحدة اخرين. نخرجوا شوية الناس. ها إيه، باش الناس ما تهلكش تراب تاع الفلاحة. خرجوا الضغط على العاصمة. إيه، ورجع الارض المالية هذه اللي داهم النظام الشيوعي، والنظام الشيوعي هو اللي راه داير المشاكل هذو، والروس هو اللي داير الاخر. درك actuellement كاين بزاف حاسبين العدو رقم واحد الجزائر هو فرنسا. لا، فرنسا يجي في المرتبة الثالثة، رقم واحد هو الروس. الثاني؟ الثاني la Chine، باش من بعد باش يجي الاخر. هم درك la Chine هم رايحين يدوا ال port تاعنا تاع شرشال، يخدموه هما ويدوه هما. صراحة حابس، لا لا. رايحين يقبلونه، هما راهم يجي يشطحوا بلا محارم وحبوا يدوه. او قال الوزير. لك نديروا وزارة المناجم وحدها يشدوهم ثاني la Chine، يعني كيما وزارة الماء داروا وزارة الماء وشدهم السيال تاع فرنسا. صح، علاش ما يجيبوا لناش كي ولا ما يجيبوش، شكون يجيب؟ كي ولات هكذا importer لنا وزير ورئيس من الخارج وخلاص، علاش يخلوا البوارير هذا؟ ولا انت كاش رئيس اصله جزائري مثل 62. لا لا، importer direct، جيبوا des ماهوش machines. importer، يبعثوهم envoyé، المبعوث يعني الرسمي تاع الشيوعية. على ابو خروب مسلم. جزائري. على جزائري مسلم. الله اعلم. لا لا، ماشي الله اعلم. انا ما نعرفش التاريخ تاع. الشيوعي عمره كان مسلم، كان يحارب الاسلام هو جمال عبد الناصر، القذافي، كذا. اللي سلك منهم في l'Afrique. حتى مصر هذا الله يرحمهم على كل حال، هذا جمال عبد الناصر ونائب الرئيس كما حبوا يديروا هذو مبارك وكذا، هذو المروك برك اللي يسلك. علاش هذو كاع الشيوعيين يكريتيكوا المروك ما يحبوهاش؟ على خاطر حبوا يدوا الصحراء الغربيه، يدوها الروس. Donc يقولوا لك انت تاع المخزن بابيو، حنا اللي يهضر على المروك يهضر الحقيقه هكذا في المروك يقول لك انت راك خالص من عند المروك. انا مره مره يقولوا لي انت مروكي وانت هكذا. معروف عندي تراب مكتوبين. كملنا القصه هذه تاع المروك هذه. معليش، 60 قرن قبل التاريخ. انا وشوف امازيغيه محض، واللي حاب نروحوا l'ONU نشارعوا، وهذه جايه لهذيك سمعتها باش نشارعوا شكون اصلي شكون ماشي اصلي. هي جايه غير ما كانت عيور واحد، خلوا كل حاجه تجيب وقتها. قلت لك المراركه هما جزء منا. بكري كانت العاصمه شرشال، المروك، تونس، ليبيا، موريتانيا. تبع المروك ما حبش يدخل في المنظمه تاع الروس تاع المرتزقه، دخل مع جماعه الامريكان واللي هما والترك وكذا، جماعه اللي راهم الاخرى سميها اللي راهم يصنعوا الطوموبيلات كذا، la Corée، جماعه اللي مالوا كاع الامريكان كاع راهم لاباس عليهم، واللي مالوا المرتزقه راهم الشر ياكل فيهم والمشاكل في البلاد. الحسن الثاني عمره لا ربح لعب الدوله وعمره لا عنده المشاكل في بلاده، actuellement ما عندوش مشاكل. حبوا الناس ساعات يوسخوهم، يقول لك كاين عنده حتى مشاكل. بصح انا شفت شويه les vidéos من داخل المروك هكذا، les vidéos يحكوا الناس ولا surtout اللي يهاجروا للغربه عندهم نفس المشاكل اللي تعيشها الجزائر تعيشها المروك، الشعب الشعب. يكذب عليك اللي يقول. نفس المشاكل الشعب يكذب العالمي. عليك. شوف احنا سمع النبي. عليه الصلاه والسلام، احنا عندنا التفرقه بابيون تاع قبيلي عربي. ها؟ هذا قبيلي هذا عربي زوافي، وما عندهم الشمال مع الجنوب. شنو هذا؟ بالك من الجنوب والجنوب يحرشوهم، بالك من الشمال، بالك شغل يديروا لهم العداوه هكذا. هذوك المرتزقه بصح مع الحسن الثاني والله ما يديروا حاجه. الحسن الثاني يقول لك كيما الامريكان حبوا يدوا الصحراء الغربيه، يا اخي فيها الخير. كل واحد يدنا ليها يا اخي، عندهم كل المنظمات الدنيا كاع تكلبت عليها. كاين عباد حتى منها مرتزقه يضربوا، يقول لك رانا مع الصحراء الغربيه. روح نداوي الروس تاعك و la Chine تاعك وفرنسا تاعك، هادو الحلفاء تاعك، روح ديهم انت الصحراء الغربيه وقولي توشي الصحراء الغربيه، parce que كاين المعلم الكبير الامريكان. خليهمش. شوف السعودي اللي مالو الامريكان، شوف سميها لي، ماشي الامارات، قطر. الامارات على الامريكان؟ لا لا، هاي مع اسرائيل والاسرائيل الامريكان. ابدا، هذو كلها مغالطات. امارات. الامارات مع المرتزقه. وسمعت به التطبيع هذا الاخير اللي داروه. هذا راهم يديروه خرطي، وقلت لك مغالطه. الامارات، شوف تبع الامارات السعودي لا. الحكم تاعهم يهود العرب ضد السعوديه، السعوديه مع الامريكان، هذو مع الجهه الاخرى. انا عارف الزقه ثلاثه اللي بغينا نحكي لك عليها كلها مغالطات. والصالح بالصغير هذيك البرشا والريال كاين وباريس سان جيرمان، شكون يمول؟ قطر. ها؟ شكون باريس سان جيرمان؟ ها؟ شكون يمولها؟ قطر، حكمتها قطر. ها؟ باريس الريال البرصا قطر. ها؟ والريال الامارات. ها؟ الامارات واش الريال واش عندهم هنايا؟ شنو؟ عندهم الصليب. عندهم الصليب، c'est normal. كيفاش دينو. تقول انت تطبيع كي قطر ولا امارات ولا ناس كاع يمولون، c'est des publicités. لا لا، التطبيع مع اليهود هم نحاول مع يا اخي كل، شوف العالم كاع عنده علاقات مع اليهود، كاين اللي عنده direct مباشره و indirect. كاين غير مباشره. نتحدى اي واحد هادو يقول. خرجوا لنا مباشره direct، وانا ما جاتنيش غريبه parce que حنا نخدموا غير مباشره. حنا واحد الوقت نهار مات حسن ثاني في 2001 لا في 2002 لا 2000، نسيت l'année exacte، نهار راح بوتفليقه للمروك هضر مع ايهود باراك بالفيديو، قال له ما يخصك انا هنايا ب l'anglais، هضر معاه قال له on est là هكذاك ما عمرو اللي يعرف l'anglais عتيقه. هضرها مع وجهه anglais تاع الزنقه كيما نهضروا حنايا، هاو يخدم معاه direct. ولا بوحوكين عتيقه، الناس برك يحبوا يديروا له. لا لا، قلت لك نهار راح للمروك في الجنازه تاع حسن ثاني، هاو الفيديو كاين في اليوتيوب. ما تهموش الحسن، ما تهموش الاخر، المراركه خدامين. شوف الفلاحه، انا نستعرف بلي champions du monde والله، يخدموا الفلاحه عجب، وكان الفلاحة يخدموا هنا عندنا. معروفين. وكاين اسماوات تاعنا تاع تيبازا معروفين. معروفين بالفلاحه. انا قلت لك الفلاحه c'est des profs والبلاطه. دوكا في الجزائر معروفين بالبلاطه. انا لو كان قلت الاخر والله غير نجيب المراركه نحبس لهم السطله، نقول لهم حبسوا السطله وروحوا تخدموا معنا. نفس الشيء المسلمين تاع l'Afrique هادو تاع النيجر والمالي، نجيبهم هما، ما نجيبش la Chine، فهمت؟ المرتزقه هادو عليهم، هادو الشيوعيين هادو ينفوا وجود الله، الشعار تاعهم لا اله والحياه متاع، ينفوا وجود الله. انا واحد ينفي وجود الله ما عندي حتى معالمه. واحد يقول لك انا ربي ما نامنش به، واش تعمل معك؟ واش معامله؟ النصارى هم انصار لله، يدافعوا على ربي وما ياكلوش حق الناس، الرهبان ما ياكلوش حق الناس بالباطل. يعاونوا الناس، يعاونوا الناس. ايه، وشنو؟ ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم. يخرجوا ينفقوا في سبيل الله، يكملوا الاخرى، يولوا لاباس عليهم مسلمين. فهم؟ ما تخلوش روحك، المراركه خاوتنا، توانسة خاوتنا. انا خاوتنا. ليبيين خاوتنا. ذاك العام انا ما عنديش والرسول مشاكل صلى معهم. الله عليه وسلم قال لك: ما زال جبريل يوصيني على الجار حتى حتى ظننت ظننت أنه سيورثه. هذو جيراننا ويشهدوا بربي لا خاوتنا. اله الا محمد رسول الله. هذو خاوتنا، كنا بلاد وحده يا اخي، ضربوا علينا الحدود. مرتزقة في السبعينات وكذا، فهمتني؟ كانوا يحبوا يديروا بيناتنا، وحنا السلاح كي كان يدخل ومازال بابيات حي وجماعته يقول لك بلي كنا منين ندخلوا السلاح؟ اللي على ليبيا، على المغرب، منين راح تدخل؟ ولا تونس؟ تونس. منين تدخل انت يا السلاح؟ دخلوا من السماء، كانوا عندنا طيارات. اتقوا الله يا ناس، ما نقدروش نفاسوا التاريخ.